البيتزا عنا أدلة على وجود صانعين لإلها. الكون ما عنا أدلة على وجود صانعين. أنا هلا بدي أقول له لأبو عدنان، أبو عدنان مو أنت سويت البيتزا؟ تعال حابب أعرفك على الأخ هيثم. أخي أبو عدنان تفضل. هيثم أبو عدنان تسلموا على بعض. فينا نعمل نفس الشيء مع خالق الكون تبعنا؟ فيك تجيب لنا نسلم عليه؟ هو هنا افترض ان الطريقة الوحيدة لمعرفة وجود خالق هي انك تنادي عليه يجي يسلم عليك، وده افتراض بلا اي دليل، وده مجرد تحويل النقاش لشروط هو اللي اخترعها من دماغه. ده غير مغالطة المصادرة على المطلوب. هو قال انا اعرف مكونات البيتزا واقدر اوصل لصنع اي بيتزا. طب ازاي عرفت ان كل بيتزا لها صنع من الاساس؟ ما هو ده نفس اللي المفروض تثبته مش تفترضه. انت لما تنادي على ابو عدنان وتساله انت اللي صنعت البيتزا، انت كده بتفترض مسبقا ان البيتزا مصنوعه، وبعدين تجيب شخص ياكد به الافتراض بتاعك، وده مش دليل، ده دوران في نفس الفكره. الاخطر بقى انه لما بيجي للكون يطلب دليل من نوع مختلف، يقول لك تقدر تعمل كده مع الخالق وتجيبه نسلم عليه. ابسطها لك، تخيل معايا كده ان انا وانت بناكل قطعه البيتزا دي مع بعض، ولما دقتها وعجبتك سالتني وقلت لي جبت البيتزا الحلوه دي منين يا بحبح؟ فانا وقتها قررت اخد دور الملحد واقول لك احنا عارفين مكونات البيتزا، فطالما احنا عارفين المكونات فعادي جدا المكونات دي اتجمعت وكونت بيتزا، فمفيش داعي لوجود صانع ليها. ولو هاخد دوري لا ادري فهقول لك مش شرط يكون في طباخ صنعها، ممكن جريزايا صنعتها، ممكن تنين برضو صنعها. ممكن اخد دور ملحد تاني واقول لك ما دام احنا ما شفناش السبب يبقى هي جت بدون سبب. هنا انت لو ملحد بتسمعني هتقول لي بيتزا ايه اللي جت بدون سبب دي؟ انت اتجننت ولا ايه ده بحبح؟ هقول لك ان فعلا اللي بيعتقد بكده مجنون، واللي يعتقد ان البيتزا بحاجه لصانع، اما اللي صنع البيتزا والكواكب والنجوم والكون مش محتاج صانع، فده مجنون اكتر بكتير. وهي دي باختصار معضله البيتزا اللي كلت الملحد. اما حجه الملحد ده فهي سخيفه وهشه جدا، وهبين لكم ازاي. هو قال ان دليله ان البيتزا محتاجه مسبب هو انه يقدر يعرف صانعها، ودي مغالطه المصادره على المطلوب، لان المطلوب اثبات ان اي بيتزا في الكوكب مصنوعه، فضلا عن انك تعرف الصانع بتاعها. ومع ان الملحد ده ضد المنطق والعقل، اجباري بدك تعارض المنطق صديقي، لانه اتضح انه مو دائما ما يبدو منطقي بيكون صحيح. لكن خليني الاول اشرح لك مغالطه المصادره على المطلوب عشان ما تقعش فيها كل شويه. المصادره على المطلوب هو انك تحط حاجه غير مثبته كمقدمه تبني عليها صحه النتيجه، والغريب ان الملحد ده مش بس عمل كده، ده خلى النتيجه المتنازع في صحتها هي المقدمه كمان. تعالوا نطبق الكلام ده على الدليل بتاعه. دلوقتي انا لو شكيت في السببيه واعتمدت على الحاجه اللي انا بشوفها بس، وقتها هشك ان لكل بيتزا صانع، وهقول ان في بيتزا مصنوعه وبعضها جه من غير سبب. هنا دليل ان كل بيتزا مصنوعه، لكن جمله اننا قادرين نوصل لصانع اي بيتزا دي بتفترض ان اي بيتزا مصنوعه، وهو ده محل النزاع والمطلوب اثباته. فهو اثبت ان لكل بيتزا صانع ونقدر نوصل له بناء على مقدمه مشكوك فيها، وهي ان كل بيتزا مصنوعه. وهي دي بقى يا ابو قبله مغالطه المصادره على المطلوب، ويا ريت تحفظ الدرس السريع ده عشان ما تقعش في المغالطه دي تاني. وبعدين لو ان دليلك هو ابو عدنان فسهله جدا. يا ابو عدنان انت اللي صنعت البيتزا دي؟ اهو ابو عدنان قال لك لا، يبقى هي من غير مسبب عادي. طب ممكن ملحد اعقل شويه يقول اننا عرفنا ان البيتزا ليها صانع لاننا شفنا حد بيصنع بيتزا، يبقى كل البيتزا مصنوعه. وقتها بس هنلزمه ونقول له انت ملحد شفت البيتزا اللي عندك بتتصنع، لكن انا عاوزك تثبت ان البيتزا دي اللي معايا مصنوعه ببساطه من غير ما تعترف بمبدأ السببيه العقلي. يستحيل تثبت ان البيتزا مصنوعه. ممكن ملحد تاني يقول لي طالما البيتزا دي مصنوعه يبقى كل البيتزا اللي في الكوكب مصنوعه، لان حكم الشيء حكم نظيره. وهنا هنكون وصلنا مع الملحد للنهايه، لان زي ما قلت البيتزا مصنوعه فكل بيتزا مصنوعه، لان حكم الشيء حكم نظيره. هنا بقى هقول لك ان ما دام البيتزا اللي ليها بدايه مصنوعه فكل حاجه ليها بدايه مصنوعه بقدره واراده وعلم، لان حكم الشيء حكم نظيره. ده كلامك. فبداية البيتزا نظير بداية كل شيء. وهنقول كمان ان الكون مش بس نظير للبيتزا، ده اكتر احتياجا للصانع من البيتزا مليار مرة. فلو استعملت القواعد العقلية هتوصل لنتيجة حتمية، وهي ان الكون مخلوق، واللي خلقه خالق عليم متصف بالإرادة، سواء بقى استعملت مبدأ السببية العقلي أو حكم الشيء حكم النظير، فكلهم قواعد عقلية سليمة بتوصلنا لنتيجة حتمية، وهي وجود خالق قدير. طب ايه اصلا دليل العول؟ الدليل ببساطه هو سؤال جيد. مين سأله؟ ارفعوا ايديكم ارجوني اذا حدا من بينكم سأل كل
كل هالفيديوهات اللي صرنا عاملينها حدا سأله ما هو العول؟ لأنه بده يجاوب عليه أخونا. الكلام ده بيلخص حكاية عقلية الملحد اللي بتتناقش معاه. بقاله سنين بيقول لك ان عمر رضي الله عنه هو اللي اخترع العول، وشبهته الوحيدة ان العول ده ملوش اصل في الشرع. فاول لما جيت اعرض الدليل قال لك مين قال لك ان احنا عايزين الدليل؟ ما هو لو مش مهم عندك في دليل شرعي على العول ولا لا، امال فين الشبهة اصلا؟ ما دام العول له اصل من كلام النبي صلى الله عليه وسلم فما فيش شبهة، وهو ده اللي بيناه وخاف يعرضه ومش هيعرضه. ووقف رد لحد هنا. الناس دي عايزة شبهات وخلاص. أنا عم بحاول أشرح لكم شيء علمي وأكاديمي وأنتوا عم تكركروا بالشات. انا عمري ما شفت في حياتي حد عنده كمية التدليس زي ابو قبلة ده، واللي هنتكلم عن 1% بس منهم في الحلقة دي. لكن ما توقعتش ان هو يعترف الاعتراف اللي يفضح عجزه التام في الرد على المسلمين، والاعتراف ده هنتكلم عنه بعد كام دقيقة، ما تستعجلش. وتعالى نوريك الطريقة اللي هو بيغفلك بيها. وخلينا عشان ما نطولش نبدأ ببيان الاساليب اللي بيستخدمها التلحود ده في الهروب من الادلة، لان لا مؤاخذة كل تعليقاتهم رد على السؤال. لا حضرتك، ما هو غفلك وقعد يرقص عشان ما تسمعش الإجابة، زي ما هفضحهولك دلوقتي في الحلقة، وهبين لك طريقته في استغفالك وازاي بيقدر يكذب عليكم وبيستغل انكم ما بتدوروش وراه. البحبحاني. بعد ما عملت حلقة بتتكلم عن إجرام الملحدين خصوصا أبو قبلة وبينت انهيار فلسفته النفعية، توقعت إن هو يطلع يرد على كلامي عشان يبرر ولو جزء واحد من اللي أنا اتكلمت عليه، ولأني فاهم من قبلها إن الملحد بشكل عام هدفه يرمي شبهات وبس. أنا هنا جاي أشكك الناس بدينها، وهيهرب من فضايحه اللي خلت الناس تتخض من إجرامه. فقلت خليني أذكر في البداية إني هتكلم عن الجزء ده تحديدا في آخر الفيديو، علشان بس ما يهربش بحجة ان هو الفيديو طويل وانه مش هيكمل الفيديو زي ما عمل قبل كده. فهو عامل فيديو 55 دقيقة طرح فيه شبهات، فالمفروض اول الفيديو بوضح ايه الخطأ اللي هو وقع فيه، وبعد كده برد على الاسئلة اللي هو عايزها. ده ان كنت عاقل وبتدور عن الحق. لكن هو عارف ان المغفلين عايزين يضحكوا بس. لكن برضو بعد ما ذكرت الجزء ده في اول الفيديو، لان دي اكبر فضيحة اتفضحها في حياته، فقلت خليني اتحداه واتحدى كل الملحدين ان هم يردوا على الزام واحد من الزامات التسعة، ونتحدى اي ملحد على وجه الارض انه يرد على الالزامات التسعة اللي ذكرناها بدون شخصنة وبدون قصقصة. الكلام ده بعد ما جاوبت على السؤال اللي هو ماسكهولك من اول الحلقة: هل القرآن اخطأ رياضيا ام لا؟ لكن هو لا مؤاخذة غفلك ولا عرض السؤال ولا الرد، وبدل ما يرد على الزاماتي راح برضه ما عرضهاش. المهم انا كنت متوقع ان هو هيقول الحلقة طويلة جدا ومش هقدر ارد عليها كلها. انجز يا جدع انجز، ما ينفعش الملحدين عمال يهوهوا علينا وشايفيننا بالشارع كده. يا جدع انجز يا بطل، انجز يا فنان. صلنا 3 دقايق. مع ان من الطبيعي ان هو يرد على الاقل ولو على جزء واحد من الجزء ده تحديدا، لانه كان اكتر من نص الحلقه. يعني سخرت وشتمت وشخصنت الدنيا في اول 40 دقيقه، خلي اخر 20 دقيقه كلام علمي واضح. لكن انا برضو توقعت ان هو مش هيرد، لان بينت كميه الاجرام المخيفه عنده بشكل ما يقدرش يدافع عنه. فقلت خليني اقول جمله قبل ما اعرض جرايمه وتستفزه ان هو يرد عليا بعد كده. وانا عارف ان الملحد ده واتباعه نفسهم ان انا اقف لحد كده، واحب ابشركم ان خوفكم في محله. وقلت خليني اعمل عنوان الفيديو فضيحة تاريخية للملحد الاكبر، لعل بعد ده كله يجيب كلامي في الجزء ده ويحاول يرد عليه باي ترقيع. انا موافق، وكده ما بقاش عنده حجة ان هو يهرب. بس برضه شكيت ان هو يعرض الكلام لانه بيهدم الخرافة اللي هو بيبيعها للملاح ده من سنين. المهم بعد ده كله راح عمل بث مباشر على منصة تانية ساعة و10 دقايق تقريبا. البث المباشر كان 5 ساعات، لكن الجزء اللي يخصني اكتر من ساعة. فالمفروض في الساعة دي على الاقل تكون رديت على 20 دقيقة من الفيديو بتاعي اللي هو من اصل 34 دقيقة. لكن للاسف رد على المقدمة زي المقدمة اللي انا بكلمك فيها دلوقتي، اللي بتوضح اللي حصل في الفيديو اللي فات. فلو حضرتك مشيت من دلوقتي الفضايح اللي جاية حضرتك معرفتش عنها حاجة، ولانها اهم من الجزء اللي انا بتكلم فيه دلوقتي ما ينفعش كنت اجيبها اول الفيديو من قبل ما تعرف التلحود ده بيفكر ازاي وبيستغفلك لا مؤاخذة ازاي. انت قابل على
نفسك كده انت حر، بس مش لدرجه ان هو يشتم نفسه من الاستفزاز ويشتم امه ويشتم. بس كفايه كده، هتسمع كمان شويه. فالمهم حد من اتباعه كتب لي تعليق ان هو عامل بث مباشر امبارح عليك. دخلت على المنصه وبحثت عنه وجبته. عدت 10 دقايق سخريه وضحك وشخصنه وشتايم بابشع الالفاظ، وبرضه لسه ما ردش. وعدت 20 دقيقه و30 دقيقه و40 دقيقه وبرضه ما ردش. كل ده بيرد لسه على 4 دقايق من الفيديو بتاعي. 4 دقايق اللي هو يا دوبك بقول سلام عليكم عاملين ايه. المهم ان هو مش بس ما ردش، يعني عرض الكلام وما عرفش يرد زي ما حرقان عمل قبل كده. عرض الفيديو بتاعي كامل وفي الاخر قال ما يستاهلش الرد عليه. لا ده ما عرضش الكلام اصلا. والحقيقه ان دي مش اول مره ولا تاني مره ولا 10 مره يتهرب بنفس الطريقه، لان هو متعود على كده. لما عملت الرد الاول عليه بينت ان هو عجز يرد على التحدي القراني، اللي هو انا ما كنتش بجاوب هل القران اخطا رياضيا ولا لا. ما كانش اصلا جاب سيره العول في الشبهه الاولانيه، والكلام ده برضه في كل الفيديوهات اللي فاتت ما بيعرضوش. وجبت المصايب اللي هو ادعى ان هي احسن من القران. رحت عملت فيديو ما عرضش الجزئيه اللي فيها هشاشه رده، مع انها دي اساس الفيديو. وفي الرد بتاعه قال ان انا ما ردتش على التحدي لان مفيش قواعد، وبتحداك يا بحبح ان انت تجيب شروط القواعد. المهم رحت بينت له اني كنت عارض الشروط في الفيديو اللي هو بيرد عليه وبيطلب شروط القواعد في نفس الحلقه اللي هو عملها وطلب الشروط. بس هو دلس كالعاده وما جابش الجزء ده. طلع قال انا ما دلستش، قال انا بس رفضت اكمل اخر دقيقه في الحلقه فما شفتهاش عشان كسلت. وطبعا كلنا عارفين ان هو شافها وما رضاش يجيبها. اصل مستحيل حد بيرد عليا في فيديو وهعمل عليه رد من غير ما اشوف الحلقه كامله. وانا عارف ان هو لو كان عرضها ما كانش عرف يرد اصلا غير بالسخريه والشتايم واللازم منه. المهم جبت له دليل قاطع يثبت ان كفار قريش عارفين قواعد التحدي. راح قص الجزء ده وما عرضوش لانها هتدمر شبهتهم للابد. ولما الزمته بالكلام ده توقعت ان هو يعرض الجزئيه دي، لان فضلت اقول ان هو هيهرب من عرضها وكررتها كتير. فالطبيعي لو هو طالب الحق هيعرضها. وهو لما ما عرفش يرد على الدليل ده ما ذكروش اصلا، راح اتهمني ان انا اخترعت قواعد من عندي. وعشان تعرف ان الملحد ده بيستغفل اللي بيتابعوه راح قال لهم ان انا ما عرضتش كلام اللي هو قصه، مع ان بالفعل عرضته في الحلقه اللي هو بيرد عليها، لكن كالعاده ما جابش الجزء ده. من اكبر الادله اللي تعرفك ان الملحد ده مدلس وبيقصقص الفيديوهات انه تجنب يكمل كلامي اللي فيه اهم دليل ياكد لك ان العرب كانوا عارفين ايه هو التحدي. وانا بقول لكم من دلوقتي لو تجرأ ان هو يرد بعد كده هيقص الجزئيه دي او هيعرضها بطريقه مختلفه. لكن يا ريت الموضوع وقف لحد كده. ده كمان خاف يعرض كلامي عن مساله العول اللي كان بيغني عليها بقاله 4 حلقات. وقبل ما ابين لك ده تعال اقول لك الملحد ده باع وهم تاني للمتابعين بتوعه. ركز معايا دلوقتي. الملحد ده لما بيعجز عن الرد الطريقه الاولى ان هو يقول انا بعرض كلام المسلم كامل، اما المسلمين اللي بيردوا عليا بيعرضوا جزئين 2 او حاجات مقصقصه، وبكده يبقى بيخرج نفسه من الزام ان هو يرد على الحلقه كامله او على الاقل النقاط المهمه او النقاط العلميه بعيدا بقى عن اي حاجه انت شايفها وحشه. وهو ده بالظبط اللي برر بيه هروبه وقصقصته الكلامي. واصلين بجاحة انه بحبوح يلي بيتابع فيديو طوله 40 دقيقة بيشيل منه 3 مقاطع وبيعمل عنهم حلقة كاملة عن قصي. هاد عم بيعترض على قصي يلي بيطلع مثل هلا بث مباشر بيحط الفيديو كله بيعمل له بلاي من اوله لاخره. وعشان تعرف انه بيستغفر اللي بيتابعوه، وبعيدا عن انه عرض اول 10 دقايق بس من الفيديو بتاعي اللي من اصل 40 دقيقة واكتر، لكن الغريب ان الفيديو اللي هو قال فيه ان انا عرضت كلامه 3 مرات بس انا عرضت كلامه فيه اكتر من 25 موضع. وهتلاقي الفيديو في الوصف عشان تتأكد. الطريقة التانية في الهروب هي السخرية، فتقريبا 90% من كلامه شخصنة وسخرية، فبيسيب الكلام والحجج وبيركز بس على السخرية من المتكلم. لكن الملحد ده مش بيشخصن بس، ده بيتهم اي حد يرد عليه ان هو بيشخصن. اسمها دي يا بحق الشخصنة اتهام من فالسي. لكن هل فعلا الملحد ده ما بيشخصنش؟ طب تعالى اوريك جزء صغير من كلامه في الحلقة الأخيرة بس. اسمع مني الحتة دي بقى. زي ممنوع نسب، ما بنحب نسب حدا نحن. انا جاي هون ضحككم عليه، قاعدين بتسبوه انتوا. ليش عم تسبوا واحد جاي نضحك عليه نحن؟ ده رؤوز السهرة. انتوا حظكم حلو انه نحن ما من شخصين وناس بنركز على الافكار ونرد عليها. من شوي اخوك هيثم كنا عم نعلق عليه المرقع الاول بالساحة. انتوا حظكم حلو انه نحن ما من شخصين. قاعد هذا مهووس، هذا فان نمبر 1 اصدقائي. انتوا حظكم حلو انه نحن ما من شخصين. هي ما في داعي نشفرها، اليوتيوب ما بيزعل منها. ارحم بيض.
يلي اسمك البحبحاني. اصدقائي هي مغالطات اطفال، بس عندك نوعين بشر، الاطفال ما بين عمر السادسة لل12 والسلفية بالأعمار كلها من أي عمر بدك، هي بس هدول بيقعوا فيها، وقاعد عم بيرغي ويعيد ويفتق فيها، فأنا ما في داعي أنتوا فاكرين كلامكم مهم لدرجة أنا أقعد كل ثانية أحللها؟ أنتوا لك يا صديقي نحن جايبيكم نضحك جايبيكم نحن. Are you crazy? Well, that's not a good question actually. Are you سلفي؟ تماما هذا القصدي، انك اتغسلت انت والناس غسلتك. الترقيعة تبعه للخرم اللي تخرمه اخونا انه انت نفسك ما عرفت تلفظها. جاي تتغسل مرة ثانية بالعربي والانجليش؟ العين تسفقك ان شاء الله. انا لعبت بس صرنا 6 دقايق. انتوا حظكم حلو انه نحن ما من شخصين وناس بنركز على الافكار ونرد عليها. ده جزء بسيط من شخصنة الملحد في اخر حلقة، بس في حلقة بيقول فيها احنا ما بنشخصن. فالتلحود ده بيستخدم نفس فلسفة فرعون لما كان بيعاتب سيدنا موسى عليه السلام ان هو قتل نفس بالخطأ. انت ازاي تقتل نفس مع ان فرعون نفسه ازهق الاف الارواح قبلها؟ فالملحد ده بيستغل اللي بيتابعوه زي فرعون ما كان بيعمل بالظبط، كل ردوده سخرية وشخصنة، ولو حد اتكلم عنه مرة يقول الحقونا يا ملاحدة ده بيشخصن. وده اسلوب بيدلس بيه عشان يخليك ما تاخدش بالك من السخرية والشخصنة بتاعته اللي ردوده قايمة عليها اصلا، وهو نفس الاسلوب اللي بيستخدمه في الهروب من المناظرات. فهو كان عارف ان الدكتور هيثم طلعت انتهج نهج عدم مناظرة الملحدين، فقال معرض عليه مناظرة عشان اظهر قوي وكده، وقال ان هو قابل باي شروط، وفي الاخر هرب وقال خلينا نسكر. ده لما الدكتور وافق ان هو يناظر في قناة حد مسلم مش في مذاهب الالحادية، وبرضه قال للاخ سراج ان انا هناظرك، واول ما سراج وافق هرب، ولحد دلوقتي ما ناظروش ومش هيناظروا. ده غير الاخ علي امير اللي هو بنفسه قال ان هو اقوى المسلمين في الساحة، فلما الاخ علي تحداه في مناظرة وقال ان هو لدواعي امنية مش هينفع يطلع بوشه، راح ابو قبلة قال انا موافق على المناظرة بشرط انك تكشف وشك. الطريقة الثالثة في الهروب، ودي طريقة بيستخدمها بشياكة، وهي انه بيعمل البث المباشر على منصة غير اليوتيوب. تقريبا غالبية اللي بيشوفوا ملاحدة، فلما ينزل الحلقة على اليوتيوب بيشوفها الملحد والمسلم والمتشكك، بينزل جزء منها بس ويبدأ يفلتر الحاجات اللي ينفع تتعرض والحاجات اللي ما ينفعش تتعرض، والجزء ده بيفضل يكرر فيه ان هو رد على الكلام كله في البث المباشر، وعرض كلامي في البث المباشر لكن في اليوتيوب مش مهم، هو انا هنزل فيديو 5-6 ساعات. طبعا هنا انت هتقول حلو وجميل، لكن هقول لك لا حلو ولا جميل، لان انا المرة دي قررت ان انا اعرف هو بيبث فين. زي ما قلت لك من تعليق جاني على اليوتيوب، ورحت لقيته رد على 20% من كلامي بس، وقطع الكلام على ردي في شبهة العول بطريقة ملحوظة وفجة جدا، لدرجة ان اللي بيتابعوه كتبوا له في البث ان انا هستغل النقطة دي وانه هرب وكده، وما كملش عرض رد الحاسم على الشبهة اللي كان بيطلب بردها في كل حلقة. وطبعا اللي بيتفرج عليه على يوتيوب فاكر ان هو عرض كلامي كله ورد عليه من كتر ما بيكرر ان هو بيرد على الكلام كله في البث المباشر، لكن في الحقيقة دي طريقة بيستخدمها للهروب بس، يسيب اقوى الالزامات في الحلقة ويوهم المستمعين ان هو رد في مكان تاني بمناسبة البث المباشر بتاعه. كنت بستغرب جدا من اخلاق الملحدين في التعليقات لما كنت بشوف له اي فيديو على اليوتيوب، ازاي الشخصية دي ما بتقولش ولا كلمة عيب يتابعوا شوية الرعاع دول. شخص بيرد على واحد بيهزر ويضحك ويسخر ويتريق شوية، لكن مفيش الفاظ خارجة. الالفاظ بقى اللي بتجيني في التعليقات في كل فيديو هو بيرد عليا فيه، العيال دي بتتعلمها منين؟ فانا بقول يا ريتني ما رحت على البث المباشر. فلما رحت وشفت قلة ادب الملحد ده هناك سواء هو او التعليقات، حسيت ان مش ده بث مباشر بيجمع ملاحدة، دول قاعدين في بيت دعارة. انا قاعد بتمحون بتعرض للطباع، قاعد بتحنحن وبتمحمح على حسن عيسى حاطط ساعتنا قصيبين مش مهم مواصفاتكم القصي ابن الناس طلعت القمر، وكبار ملاحدة الشرق الأوسط بيعلموا أتباعهم قلة الأدب والانحطاط. الطريقة الرابعة اللي بيهرب بيها إنه ما يعرضش إلزاماتي أصلا، ونتحدى أي ملحد على وجه الأرض إنه يرد على الإلزامات ال9. ناس مثل هيثم وغيره من هدول شباب دقون العاني بيعتبرونا إحنا بحالة حرب، فبيقول لك الكذب مباح. نتحدى الملحد ده و1000 ملحد معاه إنهم يجيبوا إن النبي صلى الله عليه وسلم أو حد من أصحابه أباح الكذب في الحوارات، او زي ما قلت لك انه بيشغل اغاني ويقعد يرقص على اساس ان انا بقول كلام ملوش لازمه. المهم ان هو عشان يداري على المصيبه بتاعته اللي هو عملها، راح قال لك على فكره ما كانش قصدي الايه اللي انا اخترعها افضل من القران، انا كان قصدي ان هي افضل من القران رياضيا بس، والحقيقه انا مش هقول على الملحد ده ان هو بيكذب، وهسيبه هو يرد على نفسه. وطبعا لا رد على التحدي ولا عرضه اصلا، بحجه ايه؟ انا جاي هون ضحككم عليه،
قاعدين بتسبوه انتوا. بالظبط كده، احنا جايبينكم نضحك عليكم. الطريقة الخامسة اللي هو بيهرب بيها ان هو بيستقبل المصايب بتاعته بالسخرية وصناعة قيمة لنفسه زائفة. بس هذا اخونا متابع درجة اولى، هذا شيء اسمه هاد جايب هاد انتوا بتخيلين قديش تعرف شو وظيفته غريبة. قاعد على قناتي هذا الزلمة بيعمل بلاي للفيديو، بيحط السماعات بيطفي الأضوية ببطئها على 0.5 وبيقعد بيسمع كل حرف. طبعا هو حط لنفسه قيمة غير موجودة خالص، لان في الحقيقة انا ما بدورش في فيديوهاته على غلطات. المشكلة انك كل ما بتتكلم بتغلط، وانا لما عرضت مئات الاخطاء عندك ده مش معناه ان انا بدور وراك، وده ان دل يدل ان اي فيديو بتعمله كله بيطلع غلط. ولو هتلاحظ ان الملحد ساب اصل الفكرة ولجأ للسخرية وخلاص. واصل الفكرة هي انك ازاي ملحد عامل قناة بترمي شبهات بقالك اكتر من 10 سنين، وبتقول عن الفطرة فترة، وبتقول عن الرق رق، وقبلها بتقول عن القبلة قبلة، والألفاظ دي كلها يعرفها أي حد مسلم أو غير مسلم، لكن أنت مستواك أقل من دول كلهم. بعدها مسك لك نقطة إن أنا معرفتش كلمة نطقها بالعربي وبالإنجليزي، فدي ما تعبنيش أنا، لكن يعيبك أنت إنك تنطق الكلمات العربية اللي المفروض باني عليها شبهات بطريقة خطأ، والقصة مش في ألفاظ الكل عارفها، وهو كذا مرة ينطقها غلط. ده غير إن هو فهمه للشبهات عجيب. هديلك مثال بسيط عشان ما نطولش الفيديو. قول طول انا صاحي. في مره قال لك ان دليله القطعي ان آية السفهاء نزلت في النساء. عرفت منين يا عم الدليل ده؟ قال لك لانها نزلت في سوره النساء. يا حلاوه. انا قلت النساء والاطفال اللي بصير جمعهم السفهاء، وهذا مو كلامي انا، هذا كلام المفسرين واجماع المفسرين. تعال نقرا هذا شو قال بده الطبري. هو اسمع: ولا تؤتوا السفهاء اموالكم. اول شيء اصدقائي، السياق تبع الايه يمكن عن كل شيء، يمكن حالي نقراه نحن هلا. السياق تبع الايه عم بيتكلم على معامله الرجال مع النساء، والايه هي بسوره النساء، يعني هي بسورة النساء مذكورة القصة. يعني لو ربنا ذكر سيدنا إبراهيم في سورة آل عمران يبقى سيدنا إبراهيم من آل عمران، لأنه مذكور في سورة آل عمران. فكر كأنك أبو قبلة. أما بقى الطريقة السادسة في الهروب فدي طريقة جديدة، وكانت اعتراف نهائي بالعجز. هو لما رفض يعرض كلامي اللي بيدمر شبهته عن إعجاز التحدي القرآني للأبد. قال لك أنا مش هعرض كلامه لأنه هو نفسه ما عرضش كلامه. وطبعا بنتكلم إن أنا عرضت كلامي في نفس الحلقة، لكن هو كذاب وقال إن أنا ما عرضتوش، فعشان كده هو مش هيعرضه. لأنه البث هذا اللي أنا ال40 ثانية هي الممحية على اليوتيوب موجودة على الكيك بالبث الكامل، وانا وانت بنعرف انك انت رحت عليها لتشوف شو صار ولقيت ما فيها شيء له قيمه، عدا ذلك كنت جبتها. وبعد ما كذب الكذبه دي اخترع اسلوب الهروب الجديد اللي هتشوفه. قواعد القران معروفه كانت عند الكفار لانه هن نفسهم ما طلبوا قواعد، وقعد عم بيرغي ويعيد ويفتق فيها، فانا ما في داعي انتوا فاكرين كلامكم مهم لدرجه انا اقعد كل ثانيه احللها؟ انتوا لك يا صديقي نحن جايبينكم نضحك. يعني هو عامل حلقتين كاملين عن القواعد، ولما رديت المره دي قال لك انا ما كملتش الفيديو، ولما رديت بتفصيل تام في المره الثانيه قال لك انا برضو كتسليه جايبهم نضحك عليهم مش هكمل الفيديو طبعا، فمش هعرض رده كامل. هو انا ناقص فضايح؟ يعني عامل حلقتين ساعتين كاملين بتكرر نفس الشبهه، ولما نرد ونلزمه ونتحداه ما يعرضهاش ويقول لك انا اصلا بتسلى. راحوا بقى الباحثين عن الحق اللي هو علمهم الانحطاط، حط لهم رابط الفيديو، كاتبين 1000 تعليق كلهم سخرية وشتايم. هل في واحد فيهم قرر ان هو يشوف الفيديو ويقول فعلا قصي ما ردش على السؤال؟ اكتر من 500 تعليق بيقول لي رد على السؤال، والمشكلة ان رد السؤال في نفس الفيديو اللي هم علقوا عليه، فالفيديو زاد اكتر من 1000 تعليق و1000 اشتراك، لان انا قافل التعليقات الا للمشتركين، وما زادش مشاهدات. يعني كل واحد عارف دوره، اكتب تعليق اشتم امشي بس. وعلى فكرة الاسلوب ده هم متعلمينه منه، بيعمل نفس الاسلوب ده مع اي حد بيرد عليه، اي رد ملزم ويعجز عن الرد، وهو انه ما يعرضوش ويبرر بانه مش فاضي او مكسل او بيضحك فمش هيعرض الكلام، مع ان ده اسلوب رخيص في الهروب، لكن للاسف بيعدي على اللي بيتابعوه. اما مسألة العول اللي هم بيكتبوها لي في التعليقات ومحتاجين رد عليها، فالحمد لله كتبنا نهاية الشبهة دي للابد في الحلقة اللي في الوصف اللي عمره ما بيعرضها لك في كل الحلقات، لان الرد بتاعي صدمه لدرجة انه عمل 3 حلقات عاوز الرد عاوز الرد عاوز الرد، ولحد النهارده وانا بصور الفيديو ده بيجيني تعليقات عايزين الرد. انت متخيل؟ عايزين رد على شبهه، كاتبين التعليق في فيديو بيرد على الشبهه. الغباء عندهم متطور زياده. بس بدك تشرح لي كيف انتوا بتطبقوا العارض وما بتطبقوا الاصل، هيك بدك تشرح لنا اياها شيخي. المشكله ان انا كنت وضحت ده في الكلام اللي هو لسه جايبه قبل السؤال، لكن هو بيفهم بصعوبه
الصورة دي مش مشكلتي، هو ضعيف الفهم، انا ماليش ذنب. يعني سأل السؤال بعد الاجابة على السؤال. ببساطة العارض ده بنطبقه لان الاصل ما اتكلمش عنه، لكن في نص شرعي تاني اتكلم عنه وعرفنا نعمل ايه عند تعارض الانصبة. لان القرآن ما قالش ان لازم نصيب الورثة يرجع للواحد الصحيح زي ما ابو قبلة فهمك، وهو ده اللي انا بينته والملحد خاف يعرضه، لاني اثبتت ان العول مش اختراع سيدنا عمر رضي الله عنه، وان هو له اصل شرعي من كلام النبي صلى الله عليه وسلم. واحد بقى فصيح هيقول لي انت عامل صورة فوتوشوب وحاطط له صليب. الملحد ده قدرا طلع سلسلة من جنبه وكان عليها صليب، وسواء هو عمل ده بدون قصد او بقصد من باب الدعاية مثلا، لكن عمرك سألت نفسك يا ملحد هم تركيزهم الدائم على الاسلام ليه بس، وتحديدا الاسلام السني؟ عمرك شفتهم فاتحين بث مباشر كامل للرد على نص نصراني؟ لا شفتهم ولا هتشوفهم، لان الداعم مش عايز كده. هل تأخذ أجر على هذه الأشياء التي تفعلها الآن مثلا؟ أنا نعم باخذ أجر كبير جدا على هذا. وبكده أكون بينت الطرق الهروب اللي بيستخدمها وبيستغفل بيها الملحدين، فكلهم قواعد عقلية سليمة بتوصلنا النتيجة حتمية، وهي وجود خالق قدير. عرفت بقى ليه البيتزا كلت الملحد؟ لأنها دمرت إلحاده أكتر ما هو متدمر. بفكر أطلع عليه اسم أبو بيتزا، والله حتى لايق عليه. أبو قبلة بقى قديم. إخواتي المسلمين اللي وصلت لنهاية الفيديو، أنا بحبكم في الله، وكالعادة لو حضرتك من 66% اللي بيشوفني من غير ما يشترك فأنا هنيك على ده، لكن لو حابب تغير ده وتنضم لل 33% اللي بيشوفني وهو مشترك، على دماغي واشكرك على ذلك. اهم شيء تكون عملت لايك وكتبت كام تعليق، اعمل مشاركه للفيديو وابعتها لحد من صحابك، قول له اتفرج على بحبح. ولو حابب ترعى محتوى القناه على باترون او بيبال عشان نستمر ونطور في المحتوى، الروابط اسفل الفيديو واول تعليق. سلام عليكم.